أحاول الكتابة جاهدا منذ شهور خلت وربما قرون أتت، عبثا فكل معاركي كانت لهزيمة الوقت لا الورق. أجدف بروحي وقلبي كي أفارق سواحل الشتات في نهاراتي وأستبدلها بخرير الموج اللاهب في الحياة. عبثا فما زالت سواحل الحب تمتد بدمعي وأثيري وتحضن كما السماء عطر أنفاسي وقبلاتي في الغرام. ما زال بي بعض من شيء رغم الذي جرى، فروحي تتمسك ببعض ما اتسمت به من مرح وخفة، وأناملي لا زالت ترتعش كلما توترت، وثيابي السوداء لا زالت على جسدي، وخطواتي في الزحمة كما هي عجولة، وذكراي لم تزل ككسرة خبز على سور الحديقة، كسوار فضي من أم رحلت، كآخر منديل من حبيبة ارتكبت السفر والجنون معا، كعلب النبيذ الفارغة حول طاولة القديمة، كصورة قديمة جمعتنا أيام المدرسة بعسقلان، كآخر درب خطونا عليه في زمن الياسمين. جدا كبر ذاك الطفل بداخلي كالحلم المهزوم، كدمعة حبيسة من قرون، كذكرى الأفراح المنسية ومشانق الشجون. إنسان الجليل